سلام سلام، مرحبا بكم حبيباتي في قناتي وفي فيديو جديد. اليوم هذا الفيديو راح يكون قصير وماهاش حنخدم فيه كاطو، راح نخدم لكم الطليه اللي نعتمدها دائما في حلوياتي، تجي طرية وتبقى مده طويلة وتبقى طرية، وهي طليه الحليب والزيت، نظن الكل يعرفوها. اليوم كما خدمت معاكم من قبل les commandes تاع العرايش وكلش، ما خدمتش فيهم الطليه، donc لازم ندير الفيديو هذا باش تشوفوا الطليه، نكمل لكم يعني تكمله للفيديو تاع العرايش. bon كما شفتوني هنايا حطيت كيلت بالكاس هذاك، عندي كيله حليب، كيله مزهر، ونص كيله زيت. كما راكم تشوفوا كيلت بالكاس هذا وحطيت في القرعة تاع مزهر. من الاحسن تحطوا هذا الخليط في القرعة خير باش البعده كي تخلطوا تجيكم ساهله. voilà نحط المكونات الكل مع بعضهم، وانا من هي هاني حاطه السكر في هذاك la cuvette، حاطه السكر وحاطه la vanille en même temps. bon كيما شفتوا هنايا فيديو تفصيلي، يعني ما نحيت منه حتى لقطة ال glaçage. نخلطوا مليح المكونات مع بعض، نبقاو نخلطوهم حتى ينسجموا، ومن بعد كنروحو نبلو بهم السكر glace تاعنا. كما قلت لكم نخلطوا مليح هذاك الخليط تاعنا في القرعة. انا استعملت هنا قرعه تاع مزهر، بعد من الاحسن تستعملوا قرعه. من بعد نبلو السكر تاعنا بهذاك الخليط حتى يولي لنا عجينه متماسكة. bon هنايا نبلو بشوية برك حتى يتلم لنا يولي لنا عجينه. كما سبق قلت لكم انا حطيت la vanille من قبل. voilà ها القوام تاعو كيف يكون، كيولي هكا نحكمو نبقاو نعجنوه مليح، نديو ونجيبو. هنا راني عجنتو هنايا، يعني ما كملتش التصوير بزاف، يعني عجنتو مليح. voilà كيفاه كي تعجننا نبقى نجيبو القارص نعصروه ونبداو نحلوه فيه بالقارص كما راكم تشوفون، يعني نبداو نخففوا في ال glaçage تاعنا بالقارص حتى نوصل القوام اللازم. يعني كل وحده درك هنايا تحب ال glaçage تاعها، كاينه وحده تحب ثقيل، كاينه وحده تحبو خفيف، يعني هنا القوام يرجع لكم. انا درتو moyen، يعني ماهوش ثقيل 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 وماهوش خفيف، يعني درتو مليح. كاين يديروه ثقيل بزاف. هذا هو ال glaçage تاعنا اللي خدمت به les commandes تاعي، نخدم به les commandes نعتمدو في حلوياتي، يبقى طري مده طويلة ويجي ويشيح ليه وبنين en même temps. voilà وهاي ليكم العرايش، تصاوبت العرايش المهم تصاوب حطيتهم برك باه تشوفوا كيفاه يجي. سبق وحطيت هذا الفيديو في القناة. نتمنى تنال اعجابكم حبيباتي، ما تنساوش تابوني في القناة وديروا j'aime و max de partage باش تطلع القناة، وراح نقدم لكم ان شاء الله في الايام المقبلة حلويات جديدة، ومن بينها حلويات تعتمدوها كمشاريع. مع السلامة حبيباتي في فيديو قادم ان شاء الله.